السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية، أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة من قناة إيزي إنجليزي. معاكم مستر طه البنا، ويتجدد اللقاء إن شاء الله في آخر جزئية من يونت 17 Part 3، ودي الجزئية الخاصة إن شاء الله Lessons 3 و 4. نبدأ إن شاء الله مباشرة مع Lesson 3 والتيب سكريبت، النص السماعي اللي موجود عندنا في يونت في Lesson 3. عندنا الكونفرسيشن او الديالوج الطويل شويه اللي عندنا هيكون ما بين فيميل جايد. احنا طبعا عارفين ان كلمه جايد معناها مرشد سياحي، فهي هنا مرشده سياحيه مش راجل، لا هي انثى. Welcome to the History Museum. اهلا ومرحبا بكم في متحف التاريخ. Have you all seen the dinosaurs? Yes. هل شفتم الديناصورات قبل كده؟ ها؟ شفتوهم؟ نعم. ها؟ فطبعا الأولاد هيردوا عليها yes، نعم. Good. Now many people ask me. جيد. ناس كتير سألتني عن Did dinosaurs live at the same time as people? هل الديناصورات عاشت في نفس الوقت اللي عاش فيه البشر؟ The answer is no. الإجابة لا. Dinosaurs lived approximately. الديناصورات عاشت حوالي 65 million years ago. عاشت منذ 65 مليون سنة. Scientists are not sure exactly. العلماء مش متأكدين بالظبط when people started living on Earth. متى بدأ البشر العيشة على الأرض. We think that people first lived maybe 250,000 years ago. احنا نعتقد ان الناس بدأت او اولا بدأت يعني في بداية معيشتها كانت ربما تكون من 250 ألف سنة، يعني 250 ألف. Today I'm going to نستكمل. اليوم أنا سوف أو today I'm gonna. طبعا هي I'm gonna talk. نستكمل مع بعض النص. I'm gonna talk to you. أنا النهاردة هتكلم معاكم about some people who lived about 8,000 years ago. عن بعض الناس اللي عاشوا من 8,000 سنة. One of the most important times. واحدة من أهم الأوقات in history أو العصور في التاريخ was when people learned to make things with stone. لما بدأت الناس تعمل الأشياء بالحجر. Then they were better at catching animals and could build better homes. بعد ذلك الحين أو بعد تلك الفترة هم استطاعوا أن هم يصطادوا الحيوانات وكانوا قادرين على بناء منازل أو بيوت أفضل. This was called the Stone Age. ده كان بيطلق عليه العصر الحجري. نخلي بالنا لما اجي اتكلم عن stone عادي هتلاقي الاس سمول، لكن لما اتكلم عن عصر الحجري لازم اقول اس كابيتال او لازم اكتب اس كابيتال و A كابيتال. Stone Age العصر الحجري. At the beginning of the Stone Age في بداية العصر الحجري people moved from place to place. الناس انتقلت من مكان لمكان. They did this because they needed to look for food. هم عملوا ده علشان كانوا محتاجين يدوروا على الطعام أو look for يبحث عن. تمام. girl 1 هتسألها where did they live؟ أين عاشوا؟ كانوا بيعيشوا فين؟ هترد عليها المرشدة السياحية وتقول that's a good question. ده سؤال جيد. There weren't any houses then. ما كانش في أي منازل. المنازل اللي بالشكل اللي احنا عارفينه دلوقتي ده المقصود يعني. They lived in caves. كانوا بيعيشوا في كهوف. Archaeologists. هقولها تاني. Archaeologists علماء الآثار have found cave art. وجدوا أعمال فنية داخل الكهوف in different places around the world. في أماكن مختلفة حول العالم. نستكمل مع بعض النص. Girl 2 هتسأل What did they eat؟ ماذا أكلوا؟ كانوا بياكلوا إيه؟ Female guide المرشدة هترد عليها They ate plants. كانوا بياكلوا نباتات أو أكلوا نباتات and also meat واللحوم from the animals they caught. من الحيوانات اللي كانوا بيصطادوها. Girl 3 How did they keep warm؟ كيف كانوا يحتفظوا بدفئهم؟ إزاي كانوا بيحافظوا على درجة حرارة جسمهم؟ يعني طبعا العصر أو الوقت ده كان الجو برد جدا في أماكن مختلفة من العالم. فالمرشدة هترد عليها تقول لها they learn to make fire. اتعلموا ازاي يشعلوا النار. Then in around 8000 BCE في حوالي 8000 سنة قبل الميلاد. BCE اختصار نشوف كده مع بعض. Before Christ era. B before، C Christ، E era قبل فترة ميلاد المسيح عليه السلام سيدنا عيسى.
people began farming. الناس بدأت في الزراعة. تمام كده. in North Africa في شمال أفريقيا they planted wheat زرعوا قمح and they kept sheep واحتفظوا أو ربوا بمعنى أصح، لأن هنا طبعا keep الماضي منها kept، مش هنقول يحتفظ، هنقول يربي. كانوا بيربوا أغنام أو خراف. they began to build huts بدأوا يبنوا أكواخ to live in ليعيشوا فيها so they wouldn't have to move around ما كانوش مضطرين ينتقلوا من مكان لمكان. خلاص بدأ شوية الاستقرار يكون موجود. What else do we know about this time؟ إيه تاني نعرفه عن الوقت أو الفترة أو العصر ده؟ Well, archaeologists have found animal bones. علماء الآثار وجدوا عظام حيوانات. نستكمل مع بعض النص. Which people used to sew clothes. اللي الناس كانوا بيستخدموها لحياكة sew يعني يحيك الملابس. We know that people used animal skins. إن الناس كانت بتستخدم جلود الحيوانات. احنا عرفنا كده إن الناس كانت بتستخدم جلود الحيوانات to make their clothes عشان يصنعوا ملابسهم. These kept them warm. ده جعلهم دافئين أو قدروا يحتفظوا بدفئهم. It was perhaps 4000 BCE before Christ era as we said. ده كان حوالي من 4000 سنة قبل الميلاد. When people started making pots and pans لما بدأوا يعملوا الأواني الفخارية. تمام؟ أو الأواني بشكل عام طبعا. out of clay من الفخار أو من الكلي. على فكرة برضو بتيجي معنى صلصال. This meant ذلك يعني they could eat different food like soup. ده كان معناه إن هم كانوا بيقدروا ياكلوا أطعمة مختلفة زي الشوربة مثلا. يقدر يعمل خلاص يحط مثلا قطع اللحم من الحيوان اللي اصطاده ويبدأ يحط ماء ميه ويبدأ يسوي الأكل ويبقى عنده شوربة على سبيل المثال يعني. فالجيرل 4 بنت تانية بتسأل did they have cans of soup؟ هل كان بيبقى عندهم العلب من الشوربة cans of soup من الشوربة؟ هتلاقي no people couldn't eat soup in cans until sometime in the 19th century. لا ما كانش حد بيعرف ياكل الحاجات المعلبة دي أو الأشياء في علب إلا في يعني until حتى sometime in the 19th century في القرن التاسع عشر بدأنا نعمل الحاجات دي. لكن في الوقت ده ما كانش فيه الكلام ده. ما كانش يقدر يعبي ويخزن كمان. You can see that life was very different from today. زي ما انتم شايفين ان الحياة كانت مختلفة تماما من الحياة اللي احنا فيها في الفترة الحالية او دلوقتي. تمام. ده كان نهاية النص بتاعنا. نبدأ في tape script 4 او lesson 4 بمعنى أصح. عندي narrator 1 و narrator 2. الراوي رقم 1 والراوي رقم 2. الراوي رقم 1 هنشوفه بس بيقول أرقام. يعني هنا مثلا دي وظيفته 1. hippos اللي هي حيوانات فرس النهر. can walk and run very fast. تقدر تمشي وتجري بشكل سريع جدا. but they can't swim. لكن ما تقدرش تسبح. when they move quickly through water لما بيتحركوا بسرعة في المية they are walking or pushing themselves off other objects. هم بيزقوا نفسهم زي ما بيقول لي هم they walk الأول they are walking هم بيكونوا بيتمشوا يعني لامسين القاع بتاع الأرض or pushing themselves أو بيزقوا نفسهم of other objects. يعني مثلا بيدوس على قطعة خشب شجرة تحت في القاع فبيدوس عليها ويزق نفسه لكن هو ما بيعرفش يسبح. so the answer is A. الإجابة A. 2 narrator 2 narrator 1 هيقول 2 رقم 2. boy lions اللي هي ذكور الأسود. sleep for longer than girl lions بيناموا أكتر من إناث الأسود. ودي طبعا بنقدر نشوفها كتير قوي على ناشونال جيوغرافيك لأن طبعا الإناث هم اللي بيصطادوا فعلا. the girls have to catch the animals to eat. هم اللي بيصطادوا الحيوانات أو زي ما أنا لسه بقول لكي يأكلوا. but ولكن many boy lions sleep for 20 hours a day. بيناموا طبعا ذكور الأسود لحوالي أو لمدة 20 ساعة في اليوم. So the answer is C. الإجابة تكون C. تمام. ننتقل لباقي التيب سكريبت. narrator 1 3 أو question number 3. After it is born بعد ما بيتولد a baby giraffe
صغير الزرافة أو الطفل الزرافة الصغير can stand up يقدر يقف after about 30 minutes and can usually run after 10 hours. يقدر يقف على رجله بعد 30 دقيقة فقط منذ ولادته، ويقدر يجري عادة يقدر يجري بعد 10 ساعات. So the answer is B. الإجابة B. Narrator 1 هيقول 4. السؤال الرابع. Zebras حيوانات الحمار الوحشي can run up to 65 kilometers an hour تقدر تجري لسرعة تصل 65 كيلومتر في الساعة. So it is very difficult for other animals to catch them. لذلك صعب جدا على بعض الحيوانات الأخرى إنها تمسكهم. So the answer is C. الإجابة C. Narrator 1 question 5 السؤال رقم 5. Narrator 2 هيقول crocodiles التماسيح often wait by rivers بتنتظر بالقرب من الأنهار with their mouth بنطق الث والسه لا بالبريتش أو هنطق وأقول mouse زي الفار، ولكن دي جمع بس شوية، فلكن طبعا الأفضل إن أنا عشان أفرقها عن كلمة فار إن أنا أنطق الث والسه mouth open بيجعلوا أفواههم مفتوحة when they are hot لما بيشعروا بالحر. It helps them to be cooler. الحركة دي بتساعدهم إن هم يهدوا شوية من حرارتهم أو درجة حرارتهم ويجعلوا جسمهم أبرد شوية. So the answer is A. لذلك الإجابة A. ننتقل للجزئية اللي بعدها. في عندي tip script كمان في الورك بوك page 33 خلينا نقوله. Pterosaurus ده نوع من أنواع الديناصورات. ال P silent يا جماعة. Pterosaurus looked like large birds. يشبهوا الطيور الضخمة أو الكبيرة. They lived approximately 100 million years ago. عاشوا تقريبا منذ حوالي مليون أو 100 مليون عشان بس 100 مليون سنة. They had big wings. كان لديهم أجنحة كبيرة and a long neck ورقبة طويلة. If they hadn't had a long neck لو ما كانش لديهم هذه الرقبة الطويلة they wouldn't have been able to catch fish. ما كانوش هيكونوا قادرين على اصطياد الأسماك. People have found fossils. البشر وجدوا بعض الحفريات of Pterosaurus in many places في أماكن مختلفة وعديدة including Europe and Africa. تشمل الأماكن دي أوروبا، قارة أوروبا وقارة أفريقيا. ننتقل للجزئية اللي بعدها important language notes on reading. طيب هو بيقول لي one of بيجي بعدها اسم جمع لأن أنا بقول واحد من، فواحد من لازم يجي بعدها اسم جمع وبعد كده يجي طبعا الفعل مفرد. يعني لو احنا مثلا بنستخدم was أو were فأنت حضرتك هتحط لي هنا was. one of بيجي بعدها اسم جمع ويجي بعدها was اللي هو الفعل بتاع المفرد أو is مثلا لو أنا هستخدمها في المضارع زي المثال اللي هنا one of the most important times أهي one وجاي بعدها times واحدة من أهم العصور المهمة أو واحدة من أهم العصور، فيقول لي اللي أنا قلت العصور times ولكن هيقول was كان استخدم معاه المفرد أهو زي ما احنا قلنا the stone age العصر الحجري. 100 و 1000 و million هذه الكلمات ما بنضيفلهاش اس إذا جاء قبلها عدد أو رقم. I have 10,000 friends أنا عندي 10,000 صديق. ولكن إذا لم يأتي قبلها عدد وجاء بعدها of يضاف لها اس زي كده مثلا dinosaurs died of الديناصورات انقرضت millions of years ago منذ ملايين السنوات. هنا أقدر أقول millions لكن حطيت 3 مليون 4 مليون هتقولي 4 million مش هتقولي 4 millions. تمام. make fire و set a fire. طيب make fire يشعل النيران ودي احنا لازم نبقى عارفين ان احنا عشان نستفيد، لكن set a fire دي انت بتدمر بتحرق عشان تدمر. تمام. ده الفرق ما بين make fire و set a fire. جميل جدا. ننتقل للجزئية اللي بعدها. but we know but as a conjunction احنا عارفين but كرابط تربط بين جملتين ويكون دايما بينهم تناقض. يعني على سبيل المثال hippos can walk and run حيوان فرس النهر أو فرسان النهر تقدر تمشي وتجري but they can't swim لكنهم ما بيسبحوش ما بيقدروش يسبحوا. هنا في تناقض جملة مثبتة الناحية التانية جملة منفية. هنا أنا بقدر أستخدم but بكل أريحية عشان أربط ما بين الجملتين دول.
start plus verb متضاف له ing أو started to plus verb infinitive أو infinitive verb زي ما احنا بنقول فعل في المصدر. يعني على سبيل المثال اهي they started هتجيب بعدها فعل مباشرة يبقى تحط له ing. they started building huts بدأوا في بناء الكهوف. أو لو هتحط لي they started to هتحط لي بعدها فعل في المصدر. they started to build huts. زيها زي I like eating pizza وزيها زي I like pizza. تمام. I like eating pizza أنا بحب أكل البيتزا أو I like pizza بشكل مباشر أنا بحب البيتزا. زيها بالظبط start يعني they started building huts أو they started to build huts. طيب برضو جزئية البيتزا كده هعيدها تاني. يعني مثلا أنا قلت I like eating يعني I like eating أدي الفعل مضاف له ing أو I like to eat عشان بس ما أقولش I like pizza على طول لأن أنا فعلا قلت I like pizza على طول فخلينا برضو نستخدم eat. يبقى I like eating pizza أنا أحب أكل البيتزا أو I like to eat pizza لو حطيت to هقول بعدها eat. تمام عشان أنا بس المثال التاني قلته I like pizza بشكل مباشر. طيب ننتقل للنقطة اللي بعدها. الكلمات اللي عندي museum guide مرشد المتحف history museum متحف التاريخ stone age واتفقنا ان يكونوا capitalized العصر الحجري ice age العصر الجليدي وبرضو ال I capital وال A capital archaeologist عالم آثار farming الزراعة animal skins جلود الحيوانات clay الصلصال أو الطين يا جماعة برضو اللي احنا بنستخدم بيه بنعمل بيه القلل والأشكال اللي هي الفخارية دي برضو بس احنا طبعا عادة بنقول عليه صلصال يعني. طيب approximately تقريبا أو حوالي على فكرة exactly بالضبط stone حجر beginning بداية caves كهوف cave art أعمال فنية داخل الكهوف hut كوخ animal bones عظام الحيوانات pots I'm sorry أواني اللي هي بتاعت الطهي melt يذوب baby giraffe صغير الزرافة صغير الزرافة hippo فرس النهر surprise يدهش أو دهشة لو جت على إنها noun sunlight ضوء الشمس drawings رسومات opening paragraph اللي هي الفقرة الافتتاحية أو الباراجراف الافتتاحي conclusion paragraph فقرة ختامية أو فقرة الخاتمة wings أجنحة. ننتقل للجزئية اللي بعدها pans طاسات يبقى pots and pans pots اللي هي الأواني و pans اللي هي الطاسات soup شوربة cans أوعية أو علب زي ما احنا اتفقنا ولو جت بمعنى verb اللي هي can يبقى يعلب. الناس طبعا اللي بتقول can you can a can هل تستطيع أن تعلب علبة يعني. تمام can you can a can. طيب لأنها تستخدم كverb وكnoun. century قرن اللي هي 100 سنة أو 100 عام boy lions ذكور الأسود girl lions إناث الأسود wooden خشبي including مشتملا على أو متضمنا pterosaur التيراسور وده قلنا ديناصور مجنح insect حشرة protect يحمي weigh يزن خلي بالك ما بنطقش التي وهي أصلا ما فيهاش تي اللي هي وزن weight لا دي بس weigh يزن طبعا weight اللي هو القمح objects أشياء. ننتقل للنقطة اللي بعدها continents القارات أفريقيا طبعا آسيا ليها نطقين ايشا أو ايجا الاتنين صح ايشا أو ايجا. واحد تاني يقول لي طب ما أنا لو قريتها كده بالسهل يعني هتبقى آسيا وخلاص لا هي النطق طبعا بتاعها ايشا أو ايجا. يوروب أوروبا أستراليا أمريكا طبعا عندي نورث أمريكا أمريكا الشمالية وساوث أمريكا أمريكا الجنوبية. القارة اللي قدامي دي أنا المفروض ما انطقش السي اللي هنا فمش هنطق على إنها كده فتبقى أنتاركتيكا أنتاركتيكا ما بنطقش السي. تعالوا نشوف ال irregular verbs ال conjugation of irregular verbs تصريفات الأفعال غير منتظمة sue sued soon make made made spend spent spent draw drew drawn build built built. ننتقل للجزئية اللي بعدها words and opposites الكلمات وعكسها female male boring exciting push pull
ودي اللي بتبقى موجودة على باب الصيدلية، وعادة بنعمل العكس. طيب تعال نشوف ال important expressions and the prepositions. better at better at أفضل من، أو better at ده طبعا بالبريتش، و better at بالأمريكان. at the beginning of في بداية. move from place to place ينتقل من مكان لمكان. look for food يبحث عن الطعام. round the world حول العالم. keep warm يحافظ على الدفء. what else ماذا أيضا. talk to يتكلم مع شخص أو يتحدث مع شخص. about عن، وأقول بعدها الموضوع اللي أنا بتكلم عنه. push themselves off يدفعون أنفسهم. for 20 hours a day لمدة 20 ساعة في اليوم. by rivers بجانب الأنهار. with their mouths open بأفواههم مفتوحة. it helps to be cooler تساعدهم أن يكونوا هادئين، وقلنا برضو إن هو مش هادئين بس، لأ cooler كمان إن هو يعني يهدي من حرارة جسمه، يقلل من حرارة جسمه. تمام، مش معنى هادئ يعني calm، لأ كمان إن أنا أقلل من حرارة جسمي. in around 8000 BCE فيما يقرب 8000 عام قبل الميلاد، وقلنا ميلاد المسيح سيدنا عيسى عليه السلام زي ما قلنا BCE before Christ era. تمام، واتكلمنا عنها من شوية. move around يتحرك حول أو يتجول. keep sheep يربي الأغنام أو الخراف كمان طبعا، ودي جزء برضو من الأغنام يعني مش بعيدة ولا حاجة. part of جزء من. make space out of يصنع حاجة من. with big heads ذات رؤوس كبيرة أو ضخمة. walk for up to يمشي فيما يزيد على أو فيما يصل إلى. cause of سبب لي in different places في أماكن مختلفة. نستكمل مع بعض جزئية الexercises. طيب نبدأ مع number 1. ancient people used animal space to make their own clothes. القدماء، الناس القدماء اللي عاشوا زمان زي الناس اللي عاشوا في العصر الحجري، استخدموا ايه من الحيوانات to make their own clothes. bones العظام. legs الرجول. leather الجلد، وده الجلد خلاص اللي اتصنع، ولا skins اللي هي جلود الحيوانات. طبعا احنا اخدناها في الدرس animal skins، مش هتبقى leather ده الجلد اللي خلاص احنا صنعناه كمان. number 2. people in North Africa الناس في شمال أفريقيا began space بدأوا ايه. they planted wheat in around 8000 BCE زرعوا قمح فيما يكون حوالي من 8000 سنة قبل الميلاد. هم طبعا القدماء المصريين، لأن هو بيقول لي في شمال أفريقيا. تمام. began history تاريخ، ولا swimming، ولا farming الزراعة، ولا industry اللي هي الصناعة. لا طبعا بدأوا farming الزراعة. تمام. اللي بعده نستكمل مع بعض طبعا. number 3. space have found cave art in different places around the world. مين هم اللي وجدوا كهوف في أماكن مختلفة في العالم، أو دخلوا طبعا وجدوا إن هي الفنون داخل الكهوف أو الرسومات داخل الكهوف. مين؟ علماء الآثار archaeologists، ولا astronauts، ولا astronomers، ولا actors. طبعا archaeologists هي الإجابة اللي هي علماء الآثار. astronauts زي ما احنا اتفقنا علماء الفلك. astronomers اللي هم علماء أو الخبراء بعلوم الأبراج. وactors اللي هي ممثلين. طبعا الإجابة زي ما احنا اتفقنا archaeologists. number 4. space age is the time when people learn to make things with stone. خلاص واضحة جدا. وطبعا أنا عندي metal ولا ice ولا stone ولا copper. طبعا هي stone age اللي هو العصر الحجري، لأن هو ده الوقت اللي الناس بدأت فيه تعمل الأشياء من الحجارة. number 5. I can see fossils of dinosaurs in the space museum. أنا أقدر أشوف حفريات الديناصورات في أي متحف. industry ولا farming ولا geography ولا history. أكيد طبعا في المتحف التاريخي فهي history، مش geography ومش farming ومش industry. متحف صناعي، متحف زراعي، متحف جغرافي. number 6. the museum space told us a lot of useful information about the stone age. يا ترى مين اللي في المتحف اللي قال لنا معلومات مفيدة عن
العصر الحجري. طبعا احنا قلنا ميوزيوم جايد ولا بورتر، بورتر ده اللي بيشيل الشنط، ولا اسيستنت مساعد، ولا كاربنتر نجار. طبعا جايد، ودي احنا اخدناها في الدرس. Number 7 in ancient times، في العصور القديمة pots and pans. pots قلنا الأواني، و pans اللي هي الطاسات، أو عموما أنا بقول عليهم كلهم الأواني يعني. were made of كانت مصنوعة من paper الورق، cloth القماش، clay قلنا الصلصال، ولا brick اللي هي الطوب. لا طبعا كانت مصنوعة من الكلاي اللي احنا بنقول عليه الفخار، أو اللي احنا بنقول عليه الصلصال. فبتتصنع وبتبقى أواني فخارية لما بنسيبها تنشف في الشمس. نستكمل مع بعض، برضو عندنا بقية أسئلة التشوز. Number 1 the farmer built a small space at the top of the field. بنى إيه في الحقل الفلاح؟ يا ترى هول حفرة، ولا نست، عش، ولا هات كوخ، ولا كيف كهف؟ طبعا مفيش في حاجات هنا احنا ما بنبنيهاش. احنا ما بنبنيش الكهف. نست احنا مش طيور عشان نبني عشوش. وهول دي يحفر مش يبني. فطبيعي طبعا بشكل واضح ان هو الكوخ، فتبقى هات. Number 2 archaeologists found remains of animal space in the old cave. العلماء بتوع الآثار وجدوا بقايا من إيه؟ من الحيوانات في كهوف قديمة. bones ولا pans ولا panes ولا pots؟ طبعا وجدوا عظام لحيوانات قديمة، طبعا كانوا هم اتغذوا عليها واتبقت منهم. Number 3 أو اتغذوا على لحوم الحيوانات يعني. Number 3 he rested inside a space while climbing the mountain. هو استريح داخل ايه بينما هو يتسلق الجبل؟ طبعا احنا بنلاقي الكهوف في الجبال، فهتكون الإجابة cave. تمام. Number 4 we space clothes with needles. احنا بنعمل ايه في الملابس؟ بالإبر. تمام. عندي sew، عندي sew، عندي sew، عندي see. طبعا اللي انا عايزها يحييك هي اول واحدة اللي بالاي اس اي دبليو. تمام. Number 5 the the pterosaur was a large flying. كان التيراسور ده كان حيوان كبير وطائر. فين بقى كلمة حيوان؟ animal ولا insect حشرة، ولا snake ثعبان، ولا ant نملة؟ طبعا كان animal حيوان. جميل جدا. ننتقل لباقي الأسئلة، لسه معانا باقي أسئلة التشوز. Number 6 people have found. الناس وجدت space of the pterosaur under the sand of some deserts. الناس وجدوا ايه من التيراسور تحت الرمال في بعض الصحراوات؟ موجودة طبعا تحت الأرض أو تحت الرمال، فهي طبعا skin ولا food ولا fossils ولا models. طبعا احنا وجدنا حفريات فهنقول عليها fossils. Number 7 what is the space of the accident؟ reason النتيجة، ولا building المبنى، ولا cause السبب، ولا happen حدث؟ طبعا احنا عارفين ان انا بقول دايما ما سبب الحادث. what is the cause of the accident؟ Number 8 when we leave ice in the open air، لما بنترك الايس الثلج في مكان مفتوح في هواء الطلق، ايه اللي بيحصل له؟ it evaporates بيتبخر، ولا melts يذوب، ولا appears بيظهر، ولا protects؟ واحنا قلنا protect يعني يحمي. لا طبعا it melts. Number 9 the space of the film was boring. يا ترى ايه في الفيلم كان ممل؟ but the end لكن النهاية was very exciting كانت مثيرة جدا. يبقى أكيد البداية، صح كده؟ وبقول لي the title العنوان، ولا beginning البداية، ولا conclusion الخاتمة؟ خلي بالكم conclusion بتيجي بمعنى خاتمة، ولا address العنوان اللي هو عنوان 6 شارع مش عارف ايه. لا طبعا بداية الفيلم كانت مملة لكن نهايته كانت مثيرة، ف beginning. تمام. Number 10 crocodiles التماسيح wait space the river بينتظروا فين؟ عند النهر كده، ها، بالقرب منها with their mouths open بأفواههم مفتوحة to be cooler عشان يهدوا من درجة حرارتهم ويقللوا من درجة حرارتهم. طبعا wait by. جميل جدا، بالقرب من النهر. طيب هننتقل لجزئية اللانجوج اللي عندنا، الجزئية اللي طبعا اللي بتيجي في سؤال situations المواقف اللي هي language functions. تعالوا نشوف. إعطاء التواريخ عند عدم التأكد giving dates you are not sure of أنت مش متأكد منها. طبعا نستخدم الآتي. أنا بحط اسم الحدث
أو اسم الشيء اللي أنا بتكلم عنه زائد lived زائد about وبحط بعدها رقم التاريخ يا باشا وyears ago خلاص وريح نفسك. ودي بيبقى معناها فلان أو اسم الشيء أو اسم الحدث عاش منذ، بحط الرقم وأقول عام. زي مثلا المثال dinosaurs lived، ودي اللي احنا ممكن نغيرها اهي هنا اللي ما بين قوسين دي. dinosaurs lived about حوالي 65 million years ago، منذ حوالي 65 مليون سنة. طيب we think برضو ممكن تقول كده we think that وتحط لي اسم الحدث أو اسم الشيء lived عاش maybe ربما وتحط لي الرقم يا باشا وyears ago وتريح دماغك. يعني نحن نعتقد إن الشيء أو الحدث ده ربما كان منذ عدد وأقول له عام. على سبيل المثال أدي example we think that people first lived، نعتقد إن الناس عاشوا أولا maybe ربما 250,000 years، من maybe يعني ربما من 250 سنة. أو حضرتك هتقول لي I'm going to talk to you أو I'm gonna talk to you about، هتكلم معاك عن أول اسم الشيء who lived الذي عاش almost وأحط له عدد طبعا years ago. سوف أتحدث إليكم أو إليك عن اسم الشيء دوت، أقول عنه وأقول اسم الشيء أو الحدث التي كان أو التي كانت تعيش منذ، وأقول رقم وعام. زي كده I'm gonna talk about أو I'm gonna talk to you about some people who lived almost 8,000 years ago. دي الحاجات طبعا اللي وردت عندنا كمان في الجزئية بتاعة التيب سكريبت. أو إن أنا أقول in around space، بحط هنا عدد BCE before Christ era اللي هي قبل ميلاد المسيح، وأحط اسم الشيء أو الحدث. وادي المثال بتاعها أهو in around 8000 BCE، في حوالي أو منذ حوالي 8000 BCE 8000 طبعا سنة قبل الميلاد المسيح people began farming، الناس بدأوا الزراعة in North Africa في شمال أفريقيا. تمام. الجزئية دي كده سهلة مش صعبة، بس محتاجة حفظ شوية عشان المصطلحات. تعال نشوف كده بتيجي ازاي. بيقول لي write what you would say in each of the following situations. You are asked when dinosaurs lived. انت اتسألت متى عاشت الديناصورات و you are not sure وانت مش عارف مش متأكد. طيب انا عندي الاوبشن ده dinosaurs might have lived millions of years ago. الديناصورات ربما عاشت might have lived millions of years ago، ربما تكون عاشت منذ ملايين السنين. طيب your teacher asked you when people started farming. المدرس بتاعك سألك متى بدأت الناس بالزراعة. you are not sure، انت برضو مش متأكد. هتقول له in around 5000 BCE people started farming، الناس بدأت الزراعة في حوالي 5000 سنة قبل الميلاد. تمام. a friend asked you when the stone age was. متى كان، صديق بيسألك متى كان العصر الحجري. you are not sure وانت مش متأكد. هقول له برضو في حوالي in around 8000 BCE people in the stone age، الناس كانت في العصر، أو people was I'm sorry، هنا المفروض يا جماعة نحط was people was in the stone age، الناس كانت في العصر الحجري. أنا نسيت أحط بس الverb هنا، يبقى in around 8000 BCE people was المكان اللي أنا حاطط فيه الكورسر اللي أنا حاطط فيه السهم يا جماعة ده، هنا المفروض فيه was people. المفروض أحط كمان مع people أصلا where مش was. in around 8000 BCE people were in the stone age. sorry هنا المفروض نحط were W-E-R-E، أنا آسف. يبقى in around 8000 BCE people were in the stone age، المفروض أحط هنا were W-E-R-E. تمام. الناس كانت، طبعا هي هنا فوق في السؤال stone age was لأن ده العصر الحجري كان، فأنا هقول له الناس كانت في العصر الحجري، فالناس كانت دي الناس people دي جمع فتاخد were W-E-R-E. يبقى in around 8000 BCE people were in the stone age، الناس كانت في العصر الحجري. بأكد عليها تاني، مكان الكرسور هنا في WERE. تمام، اللي هي where. تمام. مع السؤال ده احنا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. ما ننساش كمان سبسكرايب في القناة. ما ننساش نسيب أسئلتنا على الهاشتاج ده على الفيسبوك. بأكد تاني الشير عشان الناس تستفيد. يا ريت ما ننساش نعمل شير. أنا يعني هتكون أكتر استفادة الناس لما بنعمل شير عشان بيشوفوا طبعا الفيديو او بيشوفوا كمان وبيتعرفوا على القناة. ما ننساش نعمل سبسكرايب. اتمنى يا رب ان انا اكون ساعدتكم وفدتكم ان شاء الله، ودايما نتقابل على خير. كان معكم مستر طه البنا من قناة ايزي انجليزي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.